قررت انا وام سامو انه نعمل date nights، وبهدول ال date nights كل مرة نطلع ناكل اكله مختلفة بمطعم نحن ما لنا مجربينه من قبل، ونشارككم التجربة اذا كان الاكل بيستاهل. وهي date night number 1، حنروح اسيوي، ناكل ماكي rolls والجيوزا والباو. نغطس الجيوزا بالصوص تبعها. بسم الله. كزبرة فيها حد. طيبة كثير هي. شوفوها من جوا. حبيتيه؟ ما كثير طيب. كثير طيب الصوص. كزبرة. هذا الكاتسو ماكي roll. بسم الله. شوية مخلل زنجبيل. يعني ما بتقدري تقولي مالها طيبة، بس مو هي اللي كنت هيك متخيل انه حتعمل wow. يمكن لانه التونه مطبوخه. ايه. عشان هيك ما طيب. ايه، مايونيزا كثير. ال volcano ماكي roll ماكي جيد، باقيين كثير اطيب من هيك. طبق الباو، واحدة لحمة وواحدة دجاج وواحدة فطر مع الباذنجان. بسم الله. هي طيبة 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 كثير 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 طيبة. دوقي. نفوت باللي بعدها، الدجاج. بسم الله. نكهات جديدة. دوقي هي ال brisket باو، كثير spicy. لحم ال brisket بالعادة بيجي ناشف، هي ما لها ناشفة وما لها كثير juicy. overall طيبة. اقوى وحدة بيناتهم تبع بالنسبة إلي الباذنجان والفطر. تبع الباذنجان والفطر كانت كثير كثير طيبة. بس هي اطيب من الدجاج. هلا الرامن بقى، شوية brisket. حاترك البيضة لإلي. هاد الي. ايه، شوية بصل أخضر، شوية مرقة زيادة. هذا لأم سامو، تفضلي انبسطي. وهذا إلي. ناخذ أول شيء البيضة هيك، بسم الله، مع النودلز. اندومي. الرامن صار اندومي. والله ما عليها كلام وطيبة كتير، أنا كتير حبيتها. شلون date night number 1؟ والله لهلا رائع. شوفوا هي، هدول بامبو. لا طيبة. حبيتيها؟ ما توقعت اني احبها. والله معناتها حنروح على محل مختص رامن. وين في محل بدبي مختص رامن والرامن عنده يكون خرافي؟ نروح على date night نجرب هنيك. احكوا لنا نشوف. نقول لهم نحن وين؟ محل بيستاهل؟ بيستاهل. بيستاهل. شوفوا نحن وين.